طبعا السلام عليكم حبايب قلبي، فدوى لقلبكم. اكثر الشباب رادوا برنامج مال صدى صوت باللابتوب مالتهم. حبيبي انا مو برنامج، انا creative، شاد creative، تقدر تنزل من بغداد تروح تشتري. زين، والبرنامج اليوم جبت لكم اياه هذا، ماشي؟ هذا البرنامج راح اخلي الرابط مالته اسفل الفيديو، راح اعلمك شلون تفعل البرنامج ويطلع عندك صدى صوت وتضبطه، وشغلة عادية وسهلة ان شاء الله. اول ما تنزل البرنامج هيجي، وبعدين يتحول عندك البرنامج هيجي. هسه راح نفتح البرنامج. راح يفتح عندك هيك البرنامج. البرنامج هنا تجي عندنا 1 2 3 4 5 6، تنزل على هاي الثانية وحدة، على هاي الثانية وحدة، وهاي شلون طلع الصدى، ترجع تسوي له مرة ثانية على هاي الثانية وحدة، راح يطلع عندك صدى. حلو، تجي تدوس على هاي راح يشتغل البرنامج، تدوس على هاي الثانية وحدة، ترجع منها انت تنصي على حسب لابتوبك وعلة الصوت اللابتوب اللي انت تريده، وتوضح الصوت مالتك انت. بعد هاي بقت يمك. باع شلون يطلع الصوت، شلون صوتي؟ الو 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 الو. باع الصدى شلون؟ انا شاد creative، اندمج ال creative ويا هذا. تقدر انت تنصي هيجي على مود تعمل صوت بنفس اللابتوب مالتك. هاي انت بعد توضح الصوت على حسب الوشة مال هاي اللي عندك لابتوب. زين حبيبي، باع شلون تجي تدوس هنا، شغل البرنامج منه. زين، تدوس على البرنامج هيجي، هاي مال الصوت، هاي الصوت دوس عليه منه يشتغل البرنامج عندك، يصير صدى صوت عندك. حلو، ماشي. وهسه انا راح افصل ال creative مالتي وتصير اوضح بعد. هسه راح يبدي. الو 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 الو. بعد الصوت شلون صار؟ تقدر تعلي منه. الو الو الو. باوع الصدى. وتقدر هاي اللي انت بعد الفلاتر هاي تفر بيها، تعدل على حسب، بس تضبط لا تلعب بيه يعني، بس العب هذني على حسب الصوت مالتك. الوشة حلو، الصوت. الو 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 الو. باع الصدى مالتي، هذا الصدى. راح اخلي لك الرابط اسفل يوتيوب، ولايك واشتراك ويصلك ما هو جديد. تحياتي الدكتور سندباد.